في قرية صغيرة هادئة، كان قط نينجا يتدرب ليصبح أكثر نينجا تسللا على الإطلاق. كان يرتدي قناعا أسود صغيرا، ويتدرب على القفزات، ويتسلل عبر أسطح المنازل. ولكن كانت هناك مشكلة واحدة: لم يستطع التوقف عن العطس. أطل القرويون من نوافذهم مذعورين. ما هذا؟ حاول القط مرة أخرى وهو يتسلل بصمت. يا إلهي! أسقط دلوا من الطلاء، فتناثرت الألوان في جميع أنحاء الدوجو. لم يستطع القرويون التوقف عن الضحك. حتى النينجا العجوز الحكيم قال: ربما لا تحبون التسلل، لكن الضحك بالتأكيد. انتفخ القط بفخر واتخذ وضعية معينة. وأنتم يا أطفال، هل تريدون رؤية المزيد من فوضى النينجا؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة.